ابيض يا نهار ابيض، لو عرفت ان انا دلقت الحاجه هتبهدلني. بتعمل ايه يا ماما؟ بعمل ايه؟ بعمل اللي انت شايفه ده، المانجا اللي انت دلقتها دي بمسحها. معلش يا ماما معلش، والله ما كنت اقصد وقعت من غصب عني. طب اعمل ايه طيب؟ بقول لك يبقى حط في الجردل ده ميه عشان شكله فاضي. لا يا اخويا انت الساده، روح اغير له ميه. راحت تغير له ميه؟ انا هجننها الولاد دي. انا اخد البتاعه بتاعت الجردل وانزل بيها رحله بتاع روبوبيكيا. تعالي والله جامده قوي. والله حلوه. ايه ده؟ لا ما اتكسرتش. سلام بقى يا ماما، سلام. فين الشرشوبه؟ تلاقي سرقها يا ابن الجزمه. يا فؤاد عيب، يا فؤاد اطلع. يا فؤاد عيب، ما تفرجش الناس علينا، اطلع. يا فؤاد